نبداو باول حاجه ديفينيسيون. رد معايا الله يعافاك. سوا f une fonction numérique définie sur un intervalle i qui m'avait contre intervalle i ouverte centrée en un point exact. رد معايا البال. نبداو باول حاجه في الديفينيسيون. باقي الديفينيسيون ولكن اول حاجه فيها سوا f est une fonction numérique. نعتبروا واحد فونكسيون نيميريك. فونكسيون نيميريك معروف فونكسيون نيميريك définie sur واحد l'intervalle i. ولات l'intervalle i كيفاش داير ouvert ولو سونتر ديالو هو لو بوين x0. شنو كنقصدو بهادي؟ رد معايا البال عافاك. ها هي تال كو داك l'intervalle i هو هذا x0 moins r x0 plus r tel que r موجبة قطع. شنو كنقصدو بالسونتر ديالو هو x0؟ يعني لانترفال عندنا بحال هكا غنرسموه هنا باش تفهموه مزيان. ها x0 كنرجع بواحد r اللي هي موجبة اللي هي x0 moins r وكنزيد بواحد x0 زائد r وهذا هو الانترفال اللي كنعتبرو في الديفينيسيون. x0 inclus dans l'intervalle كنقولو x0 appartient à l'intervalle وهذا الانترفال i راه كاين inclus dans le domaine définition. كاين وسط domaine définition. ايوا رجع معايا دابا الديفينيسيون ديالي. on dit que رد معايا البال عافاك. on dit que la fonction f est continue au point x0 si يتحقق لي الكونديسيون اللي هو شنو هو الكونديسيون اللي يتحقق لي الكونديسيون اللي هي ليميت x tend vers x0 égale f de x égale f de x0 ou par définition أنه quel que soit y موجب il existe alpha موجب tel que quel que soit x ou quel que soit x appartient dans domaine définition. إلا كانت عندنا x moins x0 أصغر من ألفا وهذا الشيء أكبر من زيرو implique بأن la valeur absolue ديال f de x moins f de x0 هذا الشيء أصغر من الإبسيلون. هذا الشيء ديال سيونس مات هذا الشيء ديال سيونس فيزيك. نعاود باش كلشي يكون ماضي نعاود الديفينيسيون ديالي رد ليها البال. سوا اف اون فونكسيون نيميريك ديفيني سور واحد لانترفال. داك لانترفال خاصو يكون عنده الكونديسيون انه يكون اوفير زائد يكون لو سونتر ديالو هو x0 افيك x0 ابارتين داك لانترفال صافي. دونك رد معايا البال هذاك لانترفال نعتبروه هو x0 moins r x0 plus r عادي جدا افيك r واحد المسافه موجبه من هنا ومن هنا ما عندهاش حتى شي اشكال. دونك بما ان هذا موجب وهذا موجب فليك زيرو كاينه السونتر ديال هاد لانترفال مزيان. دونك اون دي كو لا فونكسيون اف اي كونتينيو او بوين x0. باش تكون دير لا فونكسيون كونتينيو او بوين x0 خاص لا ليميت والصوره يكونوا مساويين. لا ليميت والصوره خصهم يكونوا مساويين. باغ ديفينيسيون يكون كيلكو سوا ايبسيلون موجب ان اكزيست الفا كبر من صفر كيلكو سوا اكس ابارتيون دون ديفينيسيون. الا كان عندي هذه فعندي هذه. دونك هذه باغ ديفينيسيون عندي اس ان وهذه عاديه. دابا انت كيفاش غادي تطبق هذا الشيء وكيفاش تعرفوا بالكود يعني بالكود. دونك غادي نمشيو فقره ثانيه كتسمى لانتربريتاسيون جيومتريك. l'interprétation graphique. L'interprétation graphique. دونك بالنسبه للانتربريتاسيون غرافيك شنو وقع فيها؟ وقع فيها ان نعتبروا واحد الكورب هو ونشوفوا هذا الكورب شنو واقع فيه.
خاصنا نفهموه. دونك هذا اكس وهذا لي غراد، نعتبروا الشرط ديال الكونديسيون اكس زيرو. ها هو اكس زيرو، شنو قلنا حنا باغ ديفينيسيون؟ انه ابارتيان واحد لانترفال اللي هو اكس زيرو موان ار و اكس زيرو بلس ار. مزيان، هادشي في ديفينيسيون. ها موان ار الله يسهل عليك، ها هي اكس زيرو موان ار، اكس زيرو موان ار، وها اكس زيرو بلس ار. اكس زيرو بلس ار. السلام عليكم. الكورب سي اف هو هذا، طردوا الكورب سي اف هو هذا. ها هو الكورب سي اف هو هذا ديالنا. دونك إلا درنا بروجيكسيون ديال هاد دو بوان على الكورب سي اف ودرنا البروجيكسيون هنا، شنو غادي نلاحظوا؟ غنلاحظوا بأن هذه هي ليماج ديال اف دو اكس زيرو. يعني هذه اف دو اكس زيرو هي ليماج دو اكس زيرو، هذا لانتيسيدون وهذا ليماج. عادي جدا. ملي درنا الاسقاط هنايا لقينا ان اف دو اكس زيرو هي هذه، يعني ليماج ديال هذا العدد هو هذا العدد. ولكن في نفس الوقت نفس الحاجه الا حسبنا ليميت اكس طونفير اكس زيرو ديال اف دو اكس غنلقاها كتساوي هذا العدد اللي هو نسميه مثلا هو ال، يعني نسميه هو ال. دونك بالكورب الا حسبنا ليميت غادي نلقاوه ال، وليماج نفسها هي اف دو اكس زيرو، و اف دو اكس زيرو كتساوي ال، يعني هذا الشيء كيساوي ليا اف دو اكس زيرو. بمعنى ان الكورب في ديك النقطه كي داير كونتينيو ونعتبروا لو بوان ام، نعتبرها اكس زيرو اف دو اكس زيرو. دونك شنو انت كتلاحظ من الكورب؟ رد معايا البال. قلنا لا كورب courbe CF, la courbe CF de la fonction f, et h est continue au point M. Continue le point M. Cette courbe continue au point M signifie que la fonction f, la fonction f est continue au point exact. دونك انت الا مشيتي لانتربريتاسيون غرافيك غتلقى واحد الكورب متصل. هذا الكورب متصل في البوان ام مزدي. بما انه في البوان ام مزدي، اش كيعني هذا الشيء؟ كيعني بان سي اف راه متصل في هذه النقطه، كيعطيني الحق نقول بان لا فونكسيون اف حتى هي متصله بديك النقطه، حيت هذا الكورب كيمثل لي المنحنى ديال الداله اف. اذا هذه الا رديتوا لها البال راه فكره زوينه وسهله مهله، يمكن انطلاقا من الكورب تفهم شنو واقع في لا كونتينيتي. On a la courbe CF de la fonction f est continue au point M. Donc بما انه continue في le point M اللي هي x0 f de x0، هذا كيعطيني الحق نقول signifie que la fonction f est continue au point x0. وديك le point x0 ليماج ديالها هي f de x0 اللي هو l. يعني الا رديتي البال انطلاقا من الكورب قدرنا نفهموا المفهوم ديال لا كونتينيتي au point x0. يعني هذا غرافيكومون وهذا يمكن نقولوا ديفينيسيون عام. لكن الاستاذ كي غادي يحط التمرين كي غايحط لك هذا الجبهه في التمرين، غايحط لك في التمرين سهل ماهل، غايحط لك ابليكاسيون on considère la fonction f définie par رد معايا البال. نعطيك ها هي فونكسيون اللي عندنا اف دو اكس مثلا فيها مثلا الغاسين ديال اكس زائد واحد ناقص واحد على سينيس اكس. هنايا عندنا اكس ديفيرون بزيرو، وهنايا اف دو زيرو كتساوي لينا 1 sur 2. هنايا سي x égale à 0 وهذه سي x ديفيرون 0. دونك طلب منك الاستاذ مونطري كو، انا ما عرفتش هذه حسبتها بدماغي وصافي، يعني تقدر تخرج لنا النتيجه تقدر ما تخرج، المهم الا ما خرجش نبدلوها. السؤال هو مونطري كو f est continue au point
اكس زيرو اللي هي في هذه الحاله هي زيرو. دونك انت الا بغيت تمونطري بان اف كونتينيو او بوان اكس زيرو، واش هادي تستعمل هادشي؟ واش غتستعمل هادشي؟ لا، هادشي ما غادي تاخذ منه والو. هادشي يجب ان تفهم واحد الحاجه الله يرحم باك، الا كان عندك هذا محقق فاف كونتينيو او بوان اكس زيرو، السلام عليك. دونك انت شنو غادي دير؟ غتمشي تحسب ليميت اون اكس زيرو ديال هاد لا فونكسيون وتلقاها 1 على 2. لقيتيها 1 على 2 كونتينيو، ما لقيتيهاش 1 على 2 ديسكونتينيو، ولكن ديسكونتينيو مازال ما دخلناش ليها. دونك حنا خدامين في كونتينيو، دونك خصنا نلقاو 1 على 2 كيف قال لك هو مونطري كو اف اي كونتينيو او بوان اكس زيرو. دونك مطلوب منا نديمونطريو بان اف راه كونتينيو او بوان اكس زيرو. دونك باش نبينوها كونتينيو او بوان اكس زيرو يكفي اننا نحسبوا ليميت ونلقاوها لي ماج حسب الديفينيسيون. مزيان. دونك اجي تباق معايا دابا، حسب معايا ليميت اكس طون فير زيرو ديال هاد لا فونكسيون اف، يعني ديال اف دو اكس. شحال عندنا اكس زائد واحد، ها هي اكس زائد واحد ناقص واحد على سينس. دونك انت ملي كتلقى الغاسين خصك تضرب في الكونجيكي، اوتوماتيكمون ضرب في الكونجيكي، راه ساهل، ها هو الكونجيكي ديالك، ضرب فيه طق ها هي اكس زائد واحد وضرب هنا في الكونجيكي ديالك اكس زائد واحد. الحمد لله ساهل هادشي، عندك تقول لها عطاني شي عجب. دونك هنايا هو ضربنا فيه، اشنو بيوقع؟ هذا او كاري هذا او كاري، يعني متطابقه هامه. شنو بيوقع ديك المتطابقه؟ ها هي ليميت اكس طون فير زيرو، اذا طرفع هذا او كاري اذا طرفع هذا او كاري وهذا طرفع هذا او كاري، اش بيعطينا؟ بيعطينا اكس زائد واحد ناقص واحد، يعني غتبقى لنا اكس الفوق. اكس غتبقى لنا الفوق فقط. نقول لك انا علاش، باش ما تقلق ما والو. علاش غتبقى لنا اكس؟ حيت لا رفعتي هذه او كاري، هذه تبقى لك ها هي ا ناقص بي عامل لي ا زائد بي، هي ا ناقص بي عامل لي ا زائد بي. شنو كتساوي هذه؟ كتساوي ا او كاري موان بي او كاري. الا ترفع هذا او كاري غتبقى لنا اكس زائد واحد، ولا ترفع هذا او كاري غتبقى ناقص واحد، ولا تزدي هذا مع هذا تبقى لك اكس، هي اللي حطيت حنايا. دونك انت هنايا رد البال تقول هاد الناس اللي تفرقهم هنا راه مضروب في واحد، غتفرقهم. كيفاش غادي دير تفرقهم؟ غتفرقهم بهذه الطريقه العلميه، ليميت اكس طون فير زيرو، اكس على سينيس اكس فرقها بوحدها، وهاد واحد على هاد عجل فرقوا بوحدو. دونك شنو كتلاحظ؟ اكس على سينيس اكس راه واحد باغ ديفينيسيون. كاين اللي بيقول لي حنا راه قراونا ليميت في زيرو ديال سينيس اكس على اكس، ماشي اكس على سينيس اكس، راه بحال اللي كنقولوا واحد على سينيس اكس على اكس، ولي شحال كتساوي باغ ديفينيسيون؟ كتساوي واحد بالعلاقه ديالنا. ولا عوضت هنا في زيرو ما تبقى واحد زائد واحد هي جوج، دونك واحد على جوج. دونك النهايه شحال عطاتنا واحد على جوج. شحال كتساوي هاد واحد على جوج؟ هي لي ماج ديال زيرو، يعني عطاتنا لي ماج ديال زيرو. دونك بما ان ليميت سوات لي ماج، دونك كنقولوا بان اف اي كونتينيو او بوان اكس زيرو.